هذا انسان. باش كيبتز الناس. هذا مريض، هذا psychopathe، هذا خصو يمشي. انا راه بامكاني ما نطلعش، ولكن انا طلعت باش نوريه وجهه في المرايا، باش نقول له يلاه الا عندك ما تقول، يلاه بين لينا، قول. بصح حيت فوجا يطلع يهضر على السيدة الله يرحمها اللي ماتت، هذيك هي اللي خاصنا نهضروا عليها. تماما، باش نهضر على السيدة اللي ماتت وشنو الاخطاء اللي دارت والاطباء. حيت جينا نهضروا حنا باش نهضروا حنا على السيده، ها هي السيده، خلينا في السيدة اللي ماتت. خاصنا نعطيو عبره للبنات اللي غلاطت، اللي يديروا الثقة في راسهم وما يمشيوش، ما يخرجوش. تماما. بالنسبة للاطباء اللي كيخدموا مع عبد الرزاق، الاطباء اللي كيخدموا معاه في تركيا، شمن نوع ديال الاطباء كيجيب؟ دابا كنسمعك. الاطباء اللي كيخدموا معاه في تركيا، شنو من نوع ديال الاطباء كيجيب؟ مالهم؟ شكون الاطباء اللي كيجيب؟ طيب شوف، غير اللي محيده ليه الشهادة. كيجي تلقاي جنسية مصرية، سوريه، ولا محيده لهم الشهادة ديالهم، ما عندهمش الحق يخدموا. نعم، اللي محيده لهم الشهادات المزوله ديال المهنة. نحيد لهم الشهاده، هما اللي كيخدموا معاهم، هما اللي تيكثروا في عباد الله، وماشي في ال clinique. العمليات تيداروا في بلايص اخرين، ال clinique هذاك راه غير ايوا جهة. هادشي كان كيعاودوا لك ملي كيجي عندك، هادشي كان كيعاودوا لك عبد الرزاق ملي كيجي عندك. كان كيعاودوا ليا. وكيفتخر به، هو ما عندوش سوق في الناس. كيف شوفي، هو اي ما هو مغربي ومغربيه كيطيح بهم، كيشوههم، كيفرح، كيعجبو الحال. ما كاين على الفاعلين التاركين ملي كيبقى يهضر معاك. الفاعلين التاركين. وشنو بغيت نقول لك اخر، منين كان اخر مرة في فرنسا كنت معاه، كان تيدور عند الناس وكياخذ الفلوس 10 المليون، 20 مليون. ملي كيجي لك هذا الشيء هذا؟ قال لي لا، راه كنت نسلفهم لهم وتيردوهم ليا. انا هادشي ما دخلش ليا راسي. السيد كيلعب بواحد la somme ديال الفلوس ماشي ساهله. يعني قضية مشبوهه، دوك اموال مشبوهة. لا، القضية مشبوهه، ما يمكنش. تشوفي واش السمسار عنده هذا الشيء هذا، الطبيب شي يكون عنده. حنا كنعرفوا اطباء في المغرب ما واصلينش لهذا ال niveau هذا. انت لا واصلين ليه بقرايتهم وبخدمتهم. عرفتي باش تكون طبيب راه خاصك تقرا حياتك كاملة. باش دير. راه كاع الاطباء تلقاي الشيب ناض لهم في راسهم عاد تيخدموا اطباء. تماما. واحد يجي ما قاري حتى شي حرف، حق الطب clinique سميتو صوفيا، كان ال clinique ديالو، كان السيد ولا طبيب. راه ما تيعرف. شوفي انا فاطمة، شي الخط ديالو الا كتب لك ما تعرفيش تقري، بحال شي واحد في التحضيري ما كيعرفش يكتب. وقيلا داك الخط داكشي واش كيسحب راسو ولا الطبيب. مخربق، هادشي مخربق. لا والو، شوف هذاك الانسان فاشل، وكاع الناس اللي تيمشيو عنده، عرفتي فاطمة شكون كيمشي يدير عنده التجميل؟ غير الناس اللي بحالو، جهال وما قاريينش، اميين ومسالين. حيت الناس اللي عندهم العقل ما غاديش يشدوا طيارة ويمشيو. كاين الاطباء راه الاغلبية ديال العمليات اللي تيدير هو تضييق المهبل والبكاره، هادشي اللي عنده. وكيشد التصاور ديال الناس وكيخليهم عنده، اي وحده دارت عندها البكارة تيخلي تصاورها عنده باش النهار اللي تطلع وتهضر كيفضحها. لا حول ولا اي واحد دار عنده تضييق المهبل ولا البكارة راه تصاورك موجودين، نهار غديرها ولا راه غتشوه. راه الدليل هو الشيخ تراكس، راه خرج الشيخ تراكس ما عقلش عليها. بصريح العبارة قال لها هكا راه جيتي ديري تضييق المهبل، ولكن حيت بكثرة الممارسات واش هذا مستوى هذا؟ لا تيكذب عليها، ما كاينش هذا الشيء هذا، كيكذب كذاب. يمكن راه هو اللي عنده هذا كثير الممارسات، راه هو اللي خاصو يدير التضييق ماشي هي. لا حول ولا قوة. وشوفي راه ما كاينه لا توبه لا والو، هو راه ما كاينه لا توبه لا والو. قال لك انا صديق الطفولة وتنعرفو وخاصكم تثقوا بيا، راه تنعرفو مزيان، ما كايناش التوبة. واي واحد تلاقى معاه عرفتي اش تيقول له؟ تيقول له سير تفسد باش دير فلوس. هذا هو المنطق ديالو. سوا راجل سوا امراة. واحد جوج تيقول لك سير تفسد لا بغيتي دير فلوس. كلهم تيقول لهم هذا الشيء هذا. والعلم البنات اللي دابز معاهم راه خارجه الطريق وكتشم الغبرة وكدير بحال اللي دارت راه امي السعديه، بحال دار نوال الحكومة. نوال الحكومة راه باش كان تما كان غادي معاه المشكل، قلت له مالك معاها؟ قال لي راه ما تبعتش التعليمات وداك الشيء، راه ما كاينش هذا الشيء هذا. خرج لها على النفاق، خرج لها على النفاق وقال لها كديري الغبرة، انا هو راكي كديري الغبرة الحكومة، وبقى كيهاجم فيها. لا ما كديرش هذا الشيء هذا. شوفي نقول لك واحد الحاجة فاطمة، راه هو اللي تيقول ما تيديرش، اقسم بالله الا تيدير كل شيء، جميع انواع الموبقات تيديرهم، وكيطلع عند الناس يقول لهم انا ما تنشربش، انا ما تنقيش، انا عمر غير تيسكر وتيشم وتيدير كل شيء. نمشيو للشكايات. دابا انت قررتي انك دير به شكاية في المغرب بعد ما وضعتي به شكاية في فرنسا، بما ان تركيا راها داخله في الاتحاد الاوروبي، درتي به شكاية في فرنسا. درت به الشكايه، الشكاية مازال ما دارت. عرفتي علاش؟ حيت الفيديو يلاه مشى عند مترجم محلف باش يترجموا الهضرة اللي تيقول، واش بصح داكشي اللي قلت لهم انني باغي راه كيهضر ليا بيا. داكشي السيد دار معايا نهار الاثنين باش غادي يكون واجد المترجم المحلف. قال لي من تما ما غنمشيش بوحدي، انا غنمشي مع واحد الجمعية مسانداني، واخده ليا محامي فابور، باش غنمشيو وغنديروا الشكايه. تماما، لان هذا الشيء راه كيمس. حيت هذا السيد هذا شي شهر بيا، وفعلا الا انا مريض فيه داك الشيء ما خاصش هذا الشيء يبان، حيت انا في اوروبا ممنوع هذا الشيء، ممنوع. عرفتي شنو هي كتقول لواحد انه فيه؟ ممنوع الشيء انا نقولها غير فمي، بلا نقولها غير شي واحد بحال هكا يجي وسير. عاد باش نطلع في سير فيك السيده. هي السيره. في المغرب تندير فيه شي شكاية باش نعرفوا منين جاو هاد التحاليل هادو، شكون عطاه التحاليل ديالو. لا عرف انا في ونزيد واحد الحاجه، هو راه امي وما قاريش. راه كاين ال VIH وكاين السيدا. ال VIH هي البداية ديال المرض عندك، اما لو وصلتي لل niveau ديال السيدا، السيدا راه ما عندهاش دواء. السيدا راه تيقول الطبيب سير تنعس وكان تجي ساعات صافي، تيكون الجهاز ديالك مشى وتدمر. واش انت فايت دويتي؟ هو راه شوفي، هو راه ما تيعرف حتى شي حاجه، غير تيهضر. نعم، واش انت فايت دويتي معاه في هذا الموضوع؟ قلتي لي راني درت تحاليل او ما شابه ذلك اللي خلى انه يخرج يدوي على هذا الشيء؟ عاودي عاودي، ما سمعتش، كان تيتقطع. عاودي، كان تيتقطع، عاودي لي. واش فايت تكلمتي معاه وقلتي لي انا راه فيا شي مرض، راني درت تحاليل، راه فيا ال VIH ولا فيا داء فقدان المناعة المكتسب او لا شيء من هذا القبيل؟ لا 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 لا، عمرنا ما هضرنا مع هذا الشيء هذا. وشوفي الفيديو اللي حط راه ذكر جوج ديال الدراري قبل مني حتى هما ما فيهمش. يعني هذا الشيء هذا باش الناس تبقى بوحدك، هذا هو التفكير اللي عنده في راسو. كيف ما كان دار رضا، كيف ما كان دار رضا ولد الشنويه. كما دار رضا، قال لنا فيه السيد. رضا مشى جاب حتى هو مسكين، جايب لي certificat. علاش غنجيب له certificat؟ شوفي، انا ما غنحط حتى شي حاجة عندي في انستغرام. انا les analyses ديالي وريتهم لك، رصفتهم لك، ولكن انا ما غنحطهمش عندي، ما غنبررش. اللي بغى يقول فيا، ما نتسوقش، ما عندي غرض في الناس. حنا توصلنا ب les analyses ديال هذا السيد، وحنا ما عندناش الحق اننا نقولوا اسراره. هذاك الشيء كيبقى ديالو، حياته. مريض ولا ما مريضش، انا ما عرفتش انا هذا الانسان هذا كيفاش. انا فاطمة نزيدك واحد الحاجة نقولها لك. شفتي في اوروبا ملي تكون فيك une maladie chronique بحال السكر، cancer ولا ال VIH، حنا الاولين عندنا الاسبقيه باش ناخذوا la carte séjour فيها 10 سنين. انا كون كان فيا ذاك راه عندي carte séjour فيها 10 سنين، عندي الحق ناخذها باش نتداوى. bien sûr. كره انا مازال ما خديتش carte séjour ديالي، يلاه كنتسناها. يلاه دافع. وغناخذ فيها غير عام. اما الناس اللي عندهم les maladies chroniques في اوروبا كياخذوا 10 سنين. واللي دايرين اللجوء مثلا؟ لا، اللي داير اللجوء هذاك ما عندوش الحق يدخل المغرب حتى وكان تخرج ليه la nationalité ديالو باش يهبط محمي للمغرب، حيت كاين كيدير اللجوء ديال كيقول لك انا مثلي، ولكن عرفتي راه ماشي اللجوء. انا كتدخلي عندهم كتقولي لهم انا مثلي بغيت اللجوء، اول حاجة المغرب وتونس تصنفوا من الدول اللي ما يبقاوش تقبل فيهم اللجوء، حيت الناس عايشين في المغرب tranquille. هذه الاولى. ثاني حاجه، باش يقبلوا لك اللجوء ديالك خاصك des preuves انك مهددة في المغرب، انك غتدخلي للحبس، باش يقبلوا لك هذا الشيء باش باغيين يقتلوك ولا باغيين يديروا لك. لا، ماشي غير بالهضره، خاصك des preuves من عند البوليس، من عند المحامي، من عند الطبيب، انا كتعرض للضرب. ماشي غير كتهزي ال sac à dos ديالك كتمشي عندهم كتقولي لهم انا، تيقول لك اجي مرحبا بك، هاكي هاد الدار، هاكي هاد ال passeport. لا، ما كاينش هذا الشيء. تماما، كيقول لك انت راك في بلادك عايش مأمن، ما كاينش عندكم. راه دابا كيوريوك المغرب، تيقول لك المغرب راه عايش بورو، راه عنده عقده، بغى يحيد التصويره اللي في ال passeport، حيت عنده تصويره بمراه، بغا يحيدها ولكن ما قادرش يحيدها دابا مازال. يبدلها، يديروا عطا الله باش. لا، ما عندوش الحق يبدل دابا مازال. ما عندوش الحق يبدل. دابا راه ولات العقدة ديالو هي ملي كتيقول لي شي طالوني، هذه راه عقده عنده. ايوا راه طالوني. راه هو الاسم اللي خرجوا. واخا طالوني هذا راه الناس تواصلوا معنا راه عائلة طالوني ديال بصح، وناس خاصهم يدعيو. ناس اللي فيهم auteur وناس محترمين، وناس راه داروا فيه شكاية لان الناس الاسم ديال طالوني وسخ الاسم ديال طالوني. شوف، وسخ حتى السمعة ديال المغاربة وكيشوه في المغربيات. بغيت نعاود لك واحد القصة ديال واحد جوج بنات، صراحة ما كرهوش يطلعوا، ولكن ما كاينينش في باري وبغاو يطلعوا بوجههم. مرحبا. وحده سميتها نصيره، وحده سميتها صفيه. عرفتي اش دار لهم؟ باع لهم contrat بانهم غيمشيو يخدموا، وحده كدير la cuisine marocaine وحده infirmière. قال لها غتمشي تقابلي واحد السيدة وانت غتمشي طيبي. فين؟ منين مشى. في واحد الدوله، نقدر نسمي الدولة خليجية ولا بلاش؟ سميها بطبيعة الحال. في السعوديه. منين وصلوا كيلقاو راسهم في دار الدعاره، منين عيطوا ليه قال لهم نتوما وافقتوا على هذا الشيء وبغيتوا، ودا لهم فلوسهم. لا حول. وهاد البنات مستعدين باش يطلعوا، باش يهضروا، باش يواجهوا. مرحبا، تصيفط لي الارقام ديالهم ونتواصلوا دابا نصيفط لك معاهم. الارقام ديالهم، نصيره وصفيه. لا هو راه هادشي ديال تخراج العينين، كيف ما دار السيد اللي قال له بغيت لمرتي البالون ديال المعده، مشى قال له لا لا، قلتي لي ال ballon gastrique. هو هادشي ديال تخراج العينين معطيه. لا. ما عنده. وكذاب وكذاب، اي واحد عنده معاه مشكل كيخرج فيه كلشي. شوفي انت كتعيطي ليه باش تخلصي الكرا ديال دارك، كان تيصيفط لك الفلوس، هذا ماشي حمق؟ لا عمرني ما انا كرا ديال داري، لا عمرني ما كان. الناس اللي ما واعيش، الجهال بحالهم. دابا هذاك اللي صيفط له شي واحد قال له راه صيفط لي الفلوس، ما كيخليش les preuves. هذاك اي حاجة كيخليها les preuves. هذاك تسنيتي تيخلط لك الكرا، تهضرتي. اقسم بالله اول مرة غادي نسمعها، والله يخلف عليه، الله يخلف عليه، ياك تيخلص الكرا وكيدير الخير وكيدير. شوفي فاطمه، الخير غيمشي يدير، يمشي يديرو في راسو ماشي في الناس. وهي ما دارش الخير حتى في هذا سميتو عليها. في كل شيء. انا الولد اللي بقى اللي نهضر عليه دابا هو عماد بيشري، اللي تيقول للناس انه مجوج براجل شاب. هذا الشيء ما كاينش. انا عماد بيشري مشيت عنده جوج المرات، ما كاينش هذا الشيء هذا. قد الوضعية ديالو بعدا عماد في راه الحمد لله. بطبيعة الحال. هي ناخذ مليون باش الناس يمشيو يكزروا راسهم، منين ما بغاش ولا تيطلع ليه بالشرف ديال مو ديال اختو. عرفتي يا فاطمه، لطيفة من اشرف خلق الله ديك السيده، وايه بيشري انسانه مربيه وظريفه، باقا عندها 17 عام، باقا صغيره. دريه. السير. وتيخسر الصورة ديال الدراري الصغار، حيت هو في صغرو ما عاش وسط العائله، ما كانش عنده امه، ما كانش عنده با، ما كانوش دايرين به الخوت، كان كيشم. واش هو من صغرو هو هكا بزاف؟ من صغرو هو راه هو طلع في واحد الفيديو تيقول انا من صغري وانا كنحس براسي عندي مرا لداخل، هو راه تيقول هادشي بفمه. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اذا دابا نتايا وقع لك معاه المشكل لا لشيء، فقط انك ما بقيتيش بغيتي دير معاه علاقه، ما بقيتش بغيتي تعاشر. لا، ما بغيتش تعاشر معاه حيت تيطيح من المغاربة وتيطيح من المغرب كامل. ان داك السيد كيسب المغرب والمغاربة وماشي وطني، ما بقيتيش بغيتي تعاشر معاه، هو ينوض. وفي الاخر تيهز جوج رايات وتيبدا يبوس فيهم ويعنق ويحط لك اتي ويقول لك لا انا مغربي. ما كاينش المغربي ما تيطيحش بنات بلادو، المغربي ما تيسبش السده العاليه. هو انسان لا ما هو كيسبش خوتو. انسان مريض ومهزوز، هو ما عارفش راسو شنو باغي. غنقول لك علاش فاطمه، تخيلي معايا انت ما عشتيش جو الاسري، ما عشتيش مع ما عشتيش، ما كاينش الحنان ديال الاسره. انا كنت تحيتي الزنقه، كيفاش بغيتي انت تتعاملي مع الناس؟ تلاقيت في الفرقة الوطنية الوقت اللي كان الاسم ديالو مذكور في حمزة مون بيبي، وكان خرج من الفرقة الوطنيه. فكرتيني فاطمه. بحال السلام عليكم. لا لا، عنده يد في هذا الحساب هذا، حيت هاد الابتزاز وهاد الشيء اللي تيدير راه بحال داك الشيء اللي كان في حمزة. بحال وتلاقيتو خرج وبقى كيبكي وعافاك اختي فاطمة الزهراء وانا بغيت نتوب وانا وانا وانا. فعلا تعاطفنا مع انا داك، قلنا السيد راه باب التوبة راه مفتوح عند الله سبحانه وتعالى. وكنت تلاقيتو درت معاه لقاء قبل ما يمشي يسافر، ولكن للاسف. اش غيتوب؟ ما كاينش داك الشيء. هذاك الانسان كذاب وكيدير اي حاجة على الفلوس وعلى البوز وعلى الشهره، اي حاجة يمكن توقعها يديرها. انت عاشرتي هاد طيلة السنوات كلها، شفتي غير داكشي اللي كيخلي. شوفي، انا كنت كنعرفو ملي كنطلع تنشوفو كيهضر، واخا كنعرفو ما بينو وبينو حتى مشكل، بعض المرات كنشوف شي حوايج ما كيعجبونيش كنقول لا هادي ما كايناش. صافي، حتى النهار اللي انا ما عجبنيش الحال هي منين كيسب. انا مغرب، واش انا مغربي جالس في واحد البلاد ماشي بلادي وجالس واحد تيطيح مغربي، تيطيح تيقول انا تركي وكيسب في المغاربه. هو ديما تيطلع تيقول انا تركي، انا تركي. في المغربيات. شوفي شوفي. نعم. انا تركي وعاشت تركيا وتركيا هي بلادي. واحد النهار طلع كيقول للناس ما تمشيوش ديروا المشاريع في المغرب، هو رد راسو businessman وراه حازق ما عنده والو. تيقول للناس وقال لك اخر مرة في الفيديو طلع live تيقول البارح ما عرفتش البارح، تيقول لك اخنوش غيجي يدير عنده السنان. هذا راه حمق. دابا اخنوش غيمشي عند متحول يدير السنان عند انفصالي. دار فيديو قالها. دار live تيقول قال لك اخنوش غيجي يدير عندي السنان. هذا ماشي حمق هذا؟ لا، هذا صافي مسكين، ولا كيخربق ولا غير كيخربق عنده غيمشي يدير. فاطمه، واحد السيدة تصورها. صورها واحد السيدة البارح، وما عرفتش البارح كانت كيقول لك جات بغات تصوب السنان وجرى عليها. انا ما بقيتش ندير الخير في المغاربه. شفتي هاد الفيديو؟ لا، ما تنتفرجش، اقسم بالله ما تنتفرج فيه. شفتيه؟ والله. هذيك السيده، شوفي، هذيك السيدة دار معاها فيلم، ساكنة في تركيا، مغربيه، خلصها، قال لها غادي تجي وغديري راسك انك صوبتي السنان في شي عيادة اخرى وخسروا لك، وجاية عندي تعاوديهم عندي انا وما عندكش فلوس، باغي ندير معاك كريدي. هذاك غير في الفيلم. يعني ماشي الناس في حقيقي. اوروبا كاع ما تيمشيو عنده، كانوش في الاول، دابا حتى شي واحد في اوروبا ما تيمشي عنده. شكون هذا دابا اللي باقي؟ شكون هذا اللي باقي؟ كلشي تيهرب منه، كاع الناس اللي في انستغرام كلهم تيهربوا منه. انا اللي تيدخل عندي تيهضر معايا، واش تيقول عبد لي ساعات الرزاق، بلاتي، واش عبد الرزاق هاد ما السنة؟ تمشيش. انا اي واحد تيهضر ها. واش عباد الله، كتبغي تصايب غير سنه، كتمشي عند طبيب مغربي كيبقى يدي فيك ويجيب فيك ويصايبها لك ويداوي لك، و6 شهور و8 شهور ولا عام عاد يركب لك. واحد كيبرد لك في نهار ويركب لك في نهار. شاد التخربيق هذا، شاد التخربيق. طيارة في نهار. على ذكر على هادشي اللي قلتي، انا في الرباط في حي المحيط كاين الطبيب اللي كنمشي عنده ديال السنان، سميتو نور الهدى. كنت مشيت عند واحد المره، قلت ليه بغيت ندير السمايل باش تنصحني. عرفتي شنو قال لي؟ قال لي انا طبيب وبروفيسور. قال لي شي سناني؟ قلت ليه. قال لي داير السمايل؟ قلت ليه لا. قال لي انا بامكاني ندخلك وناخذ الفلوس بالراس. قال لي مازال البشر ما قدروش يصنعوا شي حاجة خلقها الله. قال لي السنان ديالنا مازال ما كايناش شي، البشر ما وصلوش لواحد ال niveau انهم يعطيو السنان بحالهم. قال لي القدره، قال لي خلي سنيناتك، قال لي ما دير فيهم والو. قال لي غديرهم كل 4 سنين، خاصك تحيد وتركب والخنز تبقى خدام غير عليهم، 4 المليون ولا 6 المليون. سبحان الله العلي العظيم. حيت الله دابا سبحانه وتعالى، يعني الزيركون هو اصلا ما تيخدمش به الزيركون اللي هو نقولوا حنا. شوفي شوفي يونس مولينك السنان اللي دار لك دايرين ديك الشوها وش ديك الحالة وراه دار. واحد السمسار هنا. شوه عليه الخليقة ديالو. واحد السمسار هنا ديالو في المغرب، راه مشى عنده صايب سنانو، راه طاحت له سنه، وراه ما قادش يخرج يقولها حيت باقي كياكل معاه وباقيين كيبتزوا في عباد الله هو وياه. واحد الحاجة نقدر نهضروا عليها فاطمه. عرفتي علاش بزاف ديال الناس ما تيقدروش يهضروا، اللي كيقول فيهم السيد؟ عرفتي علاش؟ اولا اللي كينوض ليهم ما كينوضوش ليه. كيكونوا مبارطاجين معاه شي حوايج غيفضحهم بهم. انا ما عنده ما يصور مني. انا دابا غيسالي هذا ال live هذا، غيطلع اش غيقول فيا السيده؟ انا شاد جنسي، يبدا يعطي l'adresse ديالي في الرباط، انا بقيت ساكن في l'océan، يعني كيعطي l'adresse، يبدا يعطي l'adresse. اش غيبقى يقول؟ انا ما عنده تصاور امي، ما عنده تصاور اختي، ما عمري شاركت معاه بشي حاجة خايبه. بالعكس، انا كنت ديما اي حاجة خايبة تنوقف ليه فيها. يعني دابا غنساليو هذا الشيء هذا، غنسمع غير هذا الشيء، وكلشو شربتو خلصت عليه. لا، والخطير اشنا هو دابا؟ كما قلتي، دابا الناس اللي كيمشيو عنده هادو اغلبية مشاو بركو تاقوا فيه وبداو: راجلي دار ليا، وخويا فعل ليا، واختي تركت. كيف يعاودوا ليه. كيبقاو يعاودوا. واحد الحاجة فاطمه، هو راه كيخدم ديما التسجيل ديال التليفون. اه، باش هادي قلتي لي ما خاصك قلتش. تحضي معاه. اه لا، يحضيو معاه هو بحال هذا، انا كاع ما نجلس معاه ولا نهضر معاه. قال لك المعود سرك المعاير به. هادشي اللي واقع دابا. شحال من وحده مشات عنده خايفة تهضر ولا خايفة دير شي شكايه، حيت غيحط ليها داك الشيء اللي قالت ليه، حيت هذه هي السياسة ديالو. شوف، هو تيقول انا بايع وجاي ما راجعش للمغرب، واخا دير شكاية هو تيشوها في المغرب. عرفتي فاش كنت معاه، عنده ثلاثة ديال التليفونات، التليفون فيه غير تصاور الشو هاد الناس، وكيهضروا معاه مغربيات من السعوديات. عرفتي واحد الفورما كيداير ليها، عرفتي بحال شديتي خنشه ديال الزرع وعمرتيها بالصوب وربطتيها بشي خيط، عرفتي واحد الفورما عوجه، وتيقول لها سكتي، غتهضري غتطلعي، غندير لك، غنحط لك امك، خوتك غيعرفوك. ما تيهضروش البنات، راه تيمشيو يعاودوا فورمتهم في بلايص اخرين. هو تيخسرهم، تيشوههم. عنده تليفون فيه غير شو هاد الناس.